إن لم يكن زماننا هذا زمن العمل وزمن البذل وزمن التفاني وزمن العطاء، فأي زمان يكون كذلك؟ الله سبحانه وتعالى قال في كتابه العزيز: لا يستوي منكم من أنفق من قبل الفتح وقاتل، أولئك أعظم درجة من الذين أنفقوا من بعد وقاتلوا، وكلا وعد الله الحسنى والله بما تعملون خبير. Hello, it's me here back again with a new vlog. الحقيقة ان انا لسه مخلص حالا بعض الترتيب الخفيف لغرفتي، والنهارده انا كنت عامله اصلا يوم كده ايه للاسترخاء، يوم فري بالنسبه لي، ان انا جاست ريلاكس وان انا اعيد النظر في بعض الامور، او تقدر تقول ان انا بحاول استعيد نفسي او ابتدي بدايه جديده. طبعا مش بالمعنى الحرفي لكلمه بدايه جديده، لان انا مقتنع تمام الاقتناع ان اي خطوه باخدها فهي استكمال لخطوات تانية سابقه قبل كده، حتى وان كنت ماشي في طريق معين وقررت ان انا اسير في طريق اخر مغاير، فالخطوه الجديده المغايره دي هي نتيجه وجت بناء على خطوات تانية سابقه قبل كده. بقول الكلام ده لان كلمه بدايه جديده شكلها براق وجميل ولامع، وقد تؤدي لانه شخص كل يومين ثلاثه ييأس ويحبط فيقول لك انا هبتدي بدايه جديده، لانه متخيل ان البدايه الجديده دي هتكون يعني خاليه من الاحباطات وجرعات الفشل السابقه، فتلاقيه كل يومين ثلاثه عمل لك خطه جديده وابتدى بكل حماس وعزيمه، ولكن بمجرد ما يجيله شويه احباط او شويه يأس يرمي الخطه دي في الزباله ويدخل في مود انطفاء واحباط، وبعدها بفتره يقرر ان هو يبتدي بدايه جديده، وهكذا يقعد يعيد في نفس الدوامه دي. فالمنطقي والعقلاني ان الانسان يحط خطه عقلانيه ومنطقيه، وبعدين يعدل براحته زي ما هو عايز طول ما هو ماشي في رحلته، ويبقى مدرك ان الرحله طويله وعايزه نفس. انما بقى الحلول الثوريه المبنيه على عاطفه الحزن او الغضب مش هتؤدي لنتيجه عمليه خالص. فالمهم انه النهارده انا هريلاكس جدا وهروح الغيط، لكن قبل ما ريلاكس واروح الغيط هقعد اسمع محاضره للشيخ احمد السيد، وهي بصراحه جزء من الريلاكس برضو المحاضره، وبعدين بقى نشوف الكلام على ومن أهم ما يعين على أن يعمل الإنسان ويبذل أن لا ينتظر النتائج الكبيرة، أن لا يقول ما الفائدة من أن أعمل والواقع كله بهذه الصعوبة. ليس عليك أن تفكر في أن العمل سيؤدي إلى تغيير كامل لكل شيء. أنت أبذل ما عليك، اجتهد، استعن بالله، وكلما ازداد الواقع صعوبة وازددت أنت عملا فأنت تقترب من منزلة الصديقية. لا يعمل في مثل هذه الأوقات ويصبر ويتوكل على الله ويصدق مع الله سبحانه وتعالى ويجتهد ويتحمل الابتلاءات وهو جامع قلبه على الإيمان إلا الصديقون. I think انه بمناسبة البداية الجديدة وبمناسبة ان انا عندي OCD هنحتاج نروح نقص هذا الشعر. هلو، نحن الآن في الغيط، المكان المفضل بالنسبة لي للتفكر والتأمل، وبيمثل الملاذ والملجأ الآمن بالنسبة لي. وبصراحة أنا اليومين دول بفكر في حاجة أنا بفكر فيها كتير قوي، إزاي إن أنا أعمل على الأقل معظم الحاجات اللي أنا بحبها والحاجات اللي أنا عايز أحققها، إزاي أشتغل عليها كلها. طبعا مش منطقي إن أنا أشتغل أو إن أنا أحقق كل الحاجات دي، لأن أنا اهتماماتي متشعبة وكتيرة، فصعب إن أنا أقدر أوازن ما بين الحاجات دي كلها، فلازم إن أنا أضحي ببعض الحاجات، وده اللي أنا بقى بفكر فيه. إيه الحاجات اللي أنا هضحي بيها، وإيه الحاجات اللي أنا هديها الأولوية الفترة الجاية. طبعا في حاجات هنضحي بيها خالص، في حاجات هنأجلها لوقت لاحق. فأنا جاي عشان أقعد كده في هذا الجو الهادئ وأقعد أتفكر وأتأمل. ولكن أهم حاجة بالنسبة لي في السيستم اللي هيتحط هو إنه ما يخلينيش أضطر إن أنا انعزل عن الناس، ما يخلينيش أقصر في العبادة، ما يخلينيش أحس إن أنا بسابق وبجري ورا الدنيا. فده الريد لاين بالنسبة لي، اللي من خلاله هحدد أنا هعمل إيه. بس دلوقتي احنا عايزين نشوف مكان هادئ ومنعزل، وطبعا الغيط كله هادئ ومنعزل، بس احنا عايزين نشوف مكان مفضل بالنسبة لي نقعد فيه ونتأمل براحتنا. يس، هذا هو ده واحد من الأماكن المفضلة بالنسبة لي. نقعد هنا وأمامنا هذا البساط. بسم الله. يا
من أيقظ أشواقي لطموح يرسم أفراحي. قد جاء الحلم لنا ليلا فرأينا المجد بإصباحي، فرأينا المجد بإصباحي. فتهاني القلب لكم تترى بالحب سرت بالأرواح، والطير يغردكم مرحا بنشيد العذب الصداح، بنشيد العذب الصداح. يا طالبة العلم البشرى من نور الفوز الوضاح، قد نلت طموحا يا نبضي طالبتي شمسي بصباحي، طالبتي شمسي بصباحي. عايز ايه؟ صور. عينيا. طب اقف، اقفوا مع بعض يلا. يلا رجالة، يلا ناس، يلا يا بنت. يلا ابتسموا. هل قراءة الروايات بتعتبر مضيعة للوقت؟ وهل أنصح بقراءة الروايات؟ أهلا، عدنا مجددا. لسه مخلص التصوير حالا. كنت بصور فيديو عن الروايات وهل يعني أنا تجربتي معاها وهل أنصح بقراءتها ولا لأ. وبصراحة اللي خلاني أعمل الفيديو ده هو إن أنا كده شفت فيديو على اليوتيوب لشيخ كان بيتكلم، يعني حد بيسأله بيقول له إيه رأيك في الروايات يا عم الشيخ؟ فالشيخ قال له جواب بصراحة يعني غريب ويعني ما فيهوش تفصيل للموضوع. قال له يعني لو تعلم كم في هذه الروايات من شركيات والحاد ومش عارف ايه مش هتقراها. فاللي هو لخص الروايات او حجمها في الجانب، في جانب الروايات السيئه اللي فيها الحاد وفيها حاجات سيئه، من غير ما يفصل الموضوع، من غير ما يقول ان في روايات كذا وفي روايات كذا. فاهمين قصدي؟ فده بصراحه اللي استفزني كده من جوايا وقال لي ايه لازم اعمل الفيديو ده. فلسه مخلص تصوير حالا و عايز بقى اشارككم كام حاجه. حاليا انا قاعد على السرير. بالمناسبه صح، انا يعني في حاجه غريبه جدا ان انا طول عمري بذاكر على السرير وبخلص كل حاجاتي على السرير. تلاقيني دايما ايه مخلي كل كتبي وكل حاجتي على السرير. طبعا دي حاجه غريبه جدا، ولكن انا متعود على كده الصراحه. فوكس يا عم الحاج انت. انا متعود على الموضوع ده، متعود على فكره ان انا دايما كتبي جنبي، وحتى لما باجي اذاكر بحب ان انا يبقى معايا كذا كتاب من كذا ماده. يعني انا بحب فكره التكامل او الانتجريشن ما بين الحاجات. ان انا قابلتني معلومه في الشابتر المعين فاروح ابص عليها في الكتاب تاني، بحس ان ده بيعمق المعلومات وبيخليها ايه مترابطه كده ايه ومرتبطه ببعض. فالمهم انه الانسان يقدر يستدرك ما فاته ويقدر يبتدي في اي وقت مهما كان، ومهما ضيعت من عمرك ففي فرصه عظيمه للاستدراك. وبالمناسبه في كتاب بيتكلم عن نفس الفكره دي اسمه فقه الاستدراك، وده احد الكتب اللي ناوي ان شاء الله اقراها في شهر 11 اللي جاي ان شاء الله، ده في الخطه. وبصراحه الموضوع ده كنت بحسه لما كنت مثلا خلاص داخل على امتحان لماده معينه وانا مش مذاكر، خلاص فاضل اسبوع على الماده. فعارفين اللي هو ايه، احس ان الاسبوع ده مش كافي، يعني انا ما ذاكرتش من اول الموديول ما ابتدأ، يعني الاسبوع هيبقى كافي. وبعدين سبحان الله الاقي نفسي مثلا ايه عدى 5 ايام وقبل الامتحان بيومين ابتدي، فلاقي ان الدنيا بسيطه والدنيا بقى ايه حلوه كده، وابدا بقى ان انا اتجرع الندم. طب يعني ايه، طب اليومين كانوا حلوين اهوت وكافيين. فالحقيقه يعني دايما في فرصه عظيمه للاستدراك، ده بالنسبه للامور الدنيويه. وبرده في الامور الدينيه دايما في فرصه كبيره جدا. ربنا سبحانه وتعالى جعل باب التوبه مفتوح، فايا تكن في اي مرحله من حياتك تقدر تبتدي وتستدرك ما فاتك. وان شاء الله كتاب فقه الاستدراك ده بعد ما اخلص قراءته هشارك معاكم ملخصه ورؤيتي لهذا الكتاب وبس. يعني ده كان فلوج اليوم، واشوفكم في فيديوز تانية ان شاء الله. سلام. لا مش بحب الفلوجات تنتهي بالطريقه دي، بحب الموضوع يبقى ايه كده ايه من غير ما اقول سلام، هو ينتهي كده لوحده بس.
الحمد لله على السلامة. ايه الأخبار؟ Unlimited. عامل ايه؟ نعيمة. انت اللي نايم. أنا لسه منعم أنا كمان.